بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم هذا شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وقد تصرم وأعوذ بوجهك الكريم يا رب أن يطلع الفجر من ليلتي هذه أو يتصرم شهر رمضان ولك قبلي تبعة أو ذنب تريد أن تعذبني به يوم ألقاك. اللهم لا تجعله آخر الأهد من صيامي لشهر رمضان. وأعوذ بك أن يطلع فجر هذه الليلة إلا وقد غفرت لي